يفيدك علاوي صديقك. واقف وين رايح؟ وين ماخذ السويج؟ لعد شلون تعطي سيارتي لعلي؟ ومنو سمح لك بهذا الشيء؟ هاي شبيك ريبر؟ انت اخويا وعلاوي صديقنا، بيناتنا عشرة عمر. سيارة مالتي قطيتها اياه، صار عنده ظرف بالليل، شكو بيها؟ عشرة العمر خليها لك، ما طول تحسبه جيره وتحسبه صديقك، انا هم اخوك راح اخذ السويج وانت حير. يفيدك علاوي صديقك. هذا اخويا ما اقدر ازعله، ومنا علاوي اخذ السيارة وانا عندي دوام. يا الله شلون احل الموضوع هذا باكر؟ ما غير حل، خل اخابر ابو اسد واقول له يجيب السيارة. معقولة اخوك يتعارك وياك على مود سيارة؟ يابا هسه انا احلها. ها ابو اسد وين السيارة؟ السيارة اهلي اخذوها وراحوا للشمال، مو قلت لك اني راح يروحون بيها 3 ايام يطولون. والحل شنو ابو اسد؟ راح اخابر اني على اخوك واعتذر من عنده، ونتواعد انا وياك وياه بمكان بلا ما يحس. راح تسوي؟ الحل الوحيد يم التاج، امشي وياي. يلا خل نروح، بس ادري ها شلون راح تفضل هاي الشغلة. هيا انا اجا ريبر، انا راح احل لك اياها. شكو خابرتوني صاير؟ اخي العزيز انا اخذت السيارة واهلي راحوا بيها سفره يطولون 3 ايام، واني غلطت وياك. وهسه الحل شنو؟ سيارتي ما موجودة واخذت سويتش اخويا. رجع السويتش لاخوك وتعال اجر لك سيارة من التاج، امشي. السلام عليكم. عليكم السلام، اهلا وسهلا بكم بشركه التاج، تفضلوا استريحوا. اريد اجر سيارة لصديقي. دقيقة، غير نعرف تفاصيل الشركة بالبداية. شركة التاج معروفة بمحافظة كركوك، عندنا 20 فرع من الشمال للجنوب، عندنا ايجار يومي واسبوعي وشهري على السيارة اللي انتم تعجبكم. خدماتنا مستمرة 24 ساعة، خدماتنا متوفرة داخل المطار وخارج المطار همين. زين بلا زحمة عليه، شنو المطلوب من عندي؟ المستمسكات المطلوبة لغرض العقد بطاقة موحدة وبطاقه سكن واجازه سوق. اخويا شو اختاريت ياهو تعجبك؟ الرصاصية حتى اخذت سويتها. يلا بس اصعد. شنو هالفايل شنو جايبه وياك؟ معود هذا عقد مال شركة من عامل السيارة، من واحد يلزمك المرور ما يحكي وياك، تفضل. عقد مال تاجير السيارة اخويا غير على مود المرور. ها اخويا عجبتك هاي السيارة؟ سيارة مرتبة ومتشكنمة بصراحة. ابو قائد عيوني اعذرني لان عطت عليك، كان دمي محترق على سيارتي. حبيبي انت اخويا ماكو واحد يزعل من اخوه.